انا كنت ضحيه خيانه زوجيه من زوج اللي كنا مزوجين مده 18 سنه، عايشين مرتاحين، ما نقولش مرتاحين ما عندنا مشاكل بحالنا بحال سائر الازواج، ولكن باش توصل للخيانه والغدر صعيب بزاف. مؤخرا مورا العيد الكبير ميم با 3 جور، انا بعد الزوج ديالي مات الوالده ديالو، الام ديالو، باش نعاود لكم من الاول، مات الام ديالو اللي كنت كنرأف بها الحمد لله حتى مات الله يرحمها في هذا النهار. كانت النفسيه ديالو محطمه، وحنا عندنا دور بيت ثانوي كاين في اغرود ديال البحر، كاين تما كيجلس تما كيقول لك لا انا كنجي لاكادير كنتفكر الام ديالي كنمرض، انا غنبقى تما. انا جالسه في البيت ديالنا، البيت الزوجيه اللي حنا شاريينه من 2007، مع ان الزوج ديالي باش نقول لكم نحطكم علما انه ما كان عنده حتى شي حاجه، بدينا انا وياه من الزيرو. كنا سكننا في دار الوالدين ديالي مده عام، ابخي بدينا شويه بشويه كسائر الازواج ديك نبداو بسم الله. مشى هو للدار ديال الاغرود جالس فيها، انا جالسه هنايا مع البنيتات مقابلهم من الكونفينمون، بعدا من الكونفينمون فاش ما تموا عاوتاني بقى تما. انا جالسه ما ليا ما بيا، مورا العيد الكبير عييت تما، جيت بحالاتي. كان واحد المهم كنا واحد كان صداع بيناتنا، واحد الصداع اللي ما يستحقش في الحقيقه، ما يستحقش هذا الشيء كامل، انه جرى عليا من تم بالعربيه تعرف جرى عليا، سيري بحالك من هنايا وراكي مطلقه هو هكا قالها لي، ولاني واخا قلت يمكن في حاله غضب. كنت نيس انا والوالد ديالي وبنياتي، جيت بحالتي للدار جلست في داري، ما عنديش مشكل قابله بنياتي. اذا بي كدوز الايام نهار على نهار ما كيسول ما كيسقسي، كنقول لبنتي عيطي لباك سولي فيه، كتسول فيه كيقول لها دابا نجي بابا راه خاصنا الخضره خاصنا هذه. في الاول كان كيجيب وني ما كيدخلش كيلوح داكشي اللي كيجيب في الدروج وكيمشي بحالاتو، ماشي مشكل صبرنا. كدوز مده شهر كناخذ كيجيني اتصال هاتفي من الجيران ديالي تما كيعيطوا لي السلام عليكم وهذا سمحينا بغينا نقولك شي هضره ولكن راه ما قديناش نقول اشنو كاين، واش انت اللي كنتي مع راجلك في الدار، حنا كيسحابنا انت اللي كاينه، كتبان الدار كتسيق، مرا غدا جايه قلنا انت، ولكن المراه ماشي هي انت، كاينه مرا مع راجلك في الدار، اش كتقولوا؟ قلت الا مشيت ممكن غادي نتصادف به يضربني يجري عليا يقول لي هذا هو الواقع. المهم كنت مصدومه اني شنو غندير، اش درت؟ جلست دازت تقريبا واحد 15 يوم، كنتصادف اني كنلقى شكون هذه اللي كاينه معاه، اني كنقلب بحثت والناس شافوها معاه، عرفناها، قلبنا في الفيسبوك ديالها، كنلقاو لي ستاتيو كتلوح على عين كابن عدي، كيلوحوا لي فيديو ديالهم هو وياها داكشي هكاك عين باين، جمعته خليته عندي وتربصت. واحد النهار جا واحد الحد وانا نمشي نتربص ليه، تربصت حدا باب الدار حتى بان لي فعلا بانه كاينه مرا معاه في الدار. التجأت نيشان قلت اللي غيحميني هو القانون كاين في البلاد، الوغ اللي غيحميني مشيت ديريكت سولت شكون اللي مقابل زعما هاد البلاصه، شكون اللي حاضيها، واش البوليس ولا الجندارم؟ كنعرف بان الجندارم، قالوا لي طلعي لاي التمري تما راه غتلقاي الناس الدرك الملكي هما اللي يقدروا يجيو معاك وتشوفي شنو غديري. المهم شي حد يحميني، بوحدي ما يمكنش ندخل على راجلي يضربني حاجه، واي مره غتفهمني في هذا المنبر بان ما يمكنش اي مره تحصل راجلها في خيانه زوجيه وفي دارها وفي بيتها راه صعيبه شويه، وسورتو 10 ديال 18 سنه ماشي سهله. فعلا مشيت ضربت 30 كيلومتر حتى وصلت لاي تمري، مشيت طلبت الدرك الملكي، في الحقيقه ما ردونيش، جاو معايا دخلنا جاو وقفوا دقوا تقريبا بقاو شي نص ساعه ما باش يحل، ابخي من يحل قال لهم قول لها هي تمشي. سبقت انا لابريكاد على ما جابوها هي وياه. فاش دخلت ما نكذبش عليكم كنت كنتظر الزوج ديالي يطلب مني الاعتذار او المسامحه، ولكن للاسف كيدخل وكيوقف قدام الدرك الملكي وكيقول لهم هذه الزوجه ديالي على سنه الله ورسول. كيفاش على سنه الله؟ درنا الفاتحه انا وياها، وهذه شكون تاهي الزوجه ديالي امه ولادي معذب معاها، ماشي مشكل. كيقول لي الدركي واش ديري المحضر؟ درت محضر كان محضر فيه تلبس بخيانه زوجيه، سنيت عليه خرجت بحالاتي رجعت بحالي. لا غدا انايا كان هذا الشيء نهار الحد في لو 24 9 هو تقبض تما، انا لو 25 9 طلعت لداري، كندخل كنحل داري بسوارتي داخله لداري اللي هي في اغرود دارنا، لانه هو ما كتعجبوش هاد الدار، كيقول لك ماشي دارك بوحدك، لا دارنا ودارك كلشي بسميتك ما كاين حتى شي مشكل. كندخل كنتفاجئ بحويجات ديال السيده الخليله ديالو في البلاكار، كلشي مطوي، حويجاتها حياه انهم كانوا متزوجين، حويجاتي ما لقيتهمش، كلشي مجموع في الكراطن مليوح ما عرفت فين مليوح. انا الصدمه حويجات بناتي ما لقيتهمش، سبرديلات بناتي كلشي لقيته في شي كراطن في الجرده. صدمه العمر، مع ان داك البيت انا اللي درتو انا وياه جليجه بجليجه، زعما بنينا
بواحد الحب من 2011 وحنا كنبنيو فيه حتى 2018 كانت تصدم بالخيانه الزوجيه. ماشي مشكل، خرجت بحالاتي، خديت صور، خرجت بحالاتي، جيت بحالاتي. لغدا كتكون عندنا المواجهه قدام نائب وكيل الملك. كندخلوا كيوقف الزوج مع الخليله، كنوقف انايا، كيسالني الوكيل واش اول مره كتحصلي راجلك؟ كنقول ليه اول مره كنحصلوا في خيانه زوجيه، عمري ما حصلته في خيانه زوجيه، كانت اول مره. كيسولو هو علاش؟ قال لي انا مرتاح مع هذه السيده وهذه معذب معاها. كيفاش بغيتوني نكون من يقول لك واحد الراجل اللي انت عايشه معاه 18 سنه وتزوجتوا عن حب وقصه حب وصبرتي معاه وقفتي معاه كافحتي معاه مع وليداتك معاه هو مع عائلته، كتفاجئي انه كيقول لك هكا معذب معاها، محن معاها، ما مرتاحش معاها. اشنو غادي ندير؟ بقيت غير كنشوف. خرجت بحالتي، خرجونا. فاش هما خرجونا في العشيه انا كنمشي نطلع عاوتاني على الدار باش نجيب شنو بغيت الاغراض ديالي اللي كانوا بقاو لي، لاني ما جبتهمش بالصدمه بحكم الصدمه اللي كانت البارح فاش دخلت وشفت داك المنظر ما قديتش. النهار الثاني كنطلب من الاخ ديالي باش يطلع معايا، فاذا بي كنطلع للدار كنلقى حتى حاجه من حوايجها ما بقات في الدار. المعالم ديال ان خليله كانت معها في الدار ما كايناش، حتى حاجه ما كنلقاها في الدار، كلشي مربج، كلشي مرون، ما فهمت والو، رجعت بحالاتي. لا غدا كيعيطوا لي كاين التحقيق ديالاش، راه عاودنا درنا اعاده تمديد. كيفاش اعاده تمديد وهذا السيد حنا حصلناه في تلبس، وراه تلبس خيانه زوجيه، كيفاش درتوا لي اعاده تمديد؟ هنا علامه استفهام الاولى. ماشي مشكل، دخلت ندير المواجهه، كنوقف كيقول لي النائب الوكيل نائب وكيل واحد اخر ماشي نفس الاول، كيقول لي مادام راه ما لقيناش شي حاجه كتدل كتثبت بان هذه السيده عايشه معاه، هو كيقول بانها خطيبته. كنتفاجئ اذا بي كنتصدم قدام نائب الوكيل كيحط المحامي ديالو ورقه فيها شهاده خطوبه ب 12 شاهد. تما كتجيني الصدمه. انا حصلته في 24 في شهر 9 والورقه محطوطه في 27 شهر 9. كيفاش داروا ليها الله اعلم. ومن بعد كنلقى بان الزوج ديالي اللي هو الزوج ديالي عايش معايا 18 سنه، عارفني كيفاش دايره وعارفني ومعاشرني ومربيني على يديه كيف كنقولوا، راه متزوج بيا عندي 21 سنه، راه ماشي، راه باقا صغيره، حليت عيني عليه. كيقول بانه كيتهم الاخ ديالي بانه سرق لي الفلوس من الدار 21 مليون وانا سرقه البراسليات ديال الخليله ديالو. هنا كيتثبت التهمه عليه. ملي كيقول باني سرقت جوج براسليات، انا كتثبت بان وحده راه عايشه معاك في الدار، وانت كتقول للدوله قدام نائب الوكيل بانها جات غير تسيق الدار، جات تشوف دارها فين غتعيش. وانا شكون انايا؟ شكون انا؟ نكره. من بعد كيقول لي النائب تفضلي يا مدام، صافي حنا غنشوفوا شنو غنديروا، تسناي نعطوك النمره ديال الجلسه، الرقم الجلسه. كنخرج بحالاتي كيعطوني الرقم ديال الجلسه انه غادي تكون لاحوني حتى شهر 10 الا باقا عاقله، الا ما خفت نكذب لو 20 في لو موا 10 من هذاك لا دات، يمكن لا عطاوني لو 5 يمكن 11 حتى لو موا دو نوفمبر. ماشي مشكل. كيخرج الزوج ديالي بكفاله 5000 درهم هو والخليله ديالو كأن شيئا لم يكن. ميم با دو جور كيجي عندي للدار، كيدقدق عليا الدار، كيهرس التلفازه، الديكورات، في حضور البنات مساكن اللي النفسيه ديالهم محطمه. الان متبع لهم عندي بسيكولوج وانا معاهم مصدومين من هذا الشيء. كيفاش الاب ديالهم يدير هذه الحاله؟ دقدق لي دقدق. ميم با دو جور عاوتاني كيجيو صحابو اللي كنت كنتسناهم ينصفوني، دوك الصحاب اللي غينصفوني صحابو وغادي يجيبوا لي حقي من عنده، حتى حد ما جاب لي حقي من عنده، جاو كيتفرجوا. حسبي الله ونعم الوكيل. حتى حد ما لقى لي يدير لي العقل، لا عائلته ولا حتى شي حد، حتى العائله ديالو اللي كنتسنى لبناتي هازين الكنيه ديال باهم ما جاوش، حتى حد ما جا، حتى حد ما جا ينصفني ولا يسول غير فيا كي بقيتي، مع اني 10 ديال 18 سنه وماشي نشكر راسي، ما عمري كنت معاهم في شي عيب. هذا هو اللي طرا. اش غنقول لكم؟ تصدمت، كنتصدم بان المحضر كيتغير، وبان من تلبس ولا تحريض على الفساد. والجلسه كانت اليوم نيت، ودابا الجلسه عاوتاني غادي تكون من هنا، قالوا لي حتى لو 15 12. انا بغيت دابا نتنصف، بغيت تنصفوني الناس ديال القانون، الناس ديال الحق اللي كتسمع للناس وكتبغي تنصفها. نصفوني الله يعطيكم الخير، قولوا لي غير شنو غندير، عطوني. انا ما فاهمه والو. انا واش انا دابا المظلوم كيولي هو الظالم؟
انا مظلومه، انا زوجه باغا غير حق بنياتي حتى حقي انا، ما باغا والو، باغا انا صافي 18 سنه عمري داز ما غيرجعش ليا، ما غيرجعش العمر ديالي، وليت عايشه لبناتي، انا اللي كنصرف على بناتي، النفقه ما كنشوفهاش منه، ما كينفقش عليهم، ما كيشوفهمش، ما حتى شي حاجه، الاب ديالي والاخ ديالي اللي كيصرفوا عليا. انا هاد السيد علاش هاد الشيء كامل؟ انا راه ماشي كندير هاد الشيء باش ندخل الزوج ديالي للحبس، ما كنقلبش ليه على السجن ابدا ابدا ابدا، انا كنقلب على حقي من هنا، من المحكمه الابتدائيه تعطيني حقي وتقول لي واش دابا وحده عايشه مع واحد السيد، واش هذه كتسمى دعاره ولا كتسمى زواج بدون بلا وثيقه بلا حتى شي حاجه، وانا الزوجه اللي ام لجوج البنيتات، فينا هو حقي هنايا.